السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ رجعت لكم فيديو جديد، فيديو قديم ندري فيديو جديد. المهم شباب، طبعا انا قاطع عن القناة بسبب شغل وما جاي الحق، بس اليوم كنت اسوي علاج للبق، فقلت خل اصور على مود الناس تستفاد. ولقيت كم واحد هم ناشر بالفيس على مود شنو العلاج مال البق، مو شرط للحمام بس، للدجاج، لجميع انواع الطيور. شباب، هي اول شي البق يسوي جدري بالافراخ ويعتبر ناقل امراض، ينقل مثلا من طير الطير وهكذا. فاليوم العلاج سهل كلش، تروحون لابو اسواق، تروحون بالسوق. ها جبت هاي من ابو الاسواق، بف باف ب1000 دينار وشوشية مال عطر. تحاولون تفرغون هاي، انا راح افرغها بسرنجة، انتم حاولوا بسرنجة هيجي، شوفون الطريقة المناسبة ودوروها. هاي شباب، بعد ما شلع قلبي انفتحوا اخيرا. طلع لازم شنو؟ جلابتين او مقص. شوفوا شلون فتحونه، لان هذا كابسينه كبس، وهذا الفر انا عبالي بس افتحه ينفتح سهل. هسه نجيب السرنجة. شباب، هسه خليته بهاي الشوشة، خلينا نشوف يكفي لو لا. خلينا نشوف برا. ما ادري ليش كنت ما مشغل فلاش، راح نجي اراويكم البق. شوف شوف البق، يعني هسه عجيب عجيب. شوف هسه هذا كله هيك برا. شوف شوف، راح ارش هيجي اول شي. هلو، هذا عطل يا شباب، خلي غيرت هاي، ذيك ما ترش طلعت، ذبيتها هاي، شمارتها، خليت وحده جديده. والخانات غرق، ما اقدر ايد وحده وارش وما شنو، ما اسيطر. رشيت الخانات كلها شباب، سبحتها السبح الخانات دايما. بس غسلوا ايديكم اهم شي، ولا تاكلون ولا تشربون لحد ما تموتون. شوفوا بس، شوفوا شباب، هسه توني خليته. شوف شوف هاي شلون تتحرك، توني خليته. باع باع باع، حتى تقولون ما اجيب لكم اشياء مفيدة. شوف ب1000 دينار بس. شوف شوف شوف، كله ميت كله ميت. انا رشيت وين؟ بالفوق الصفار. هاي طبعا السرنجة، سرنجة وربع تترس لي شيشة، وبقت ذيك متروسة. باكر هم ارشهن، كل يوم ارشهن. شنو ارشهن؟ كل يوم العصر ارشهن. المهم شباب، لا تنسون اللايك والاشتراك، وفي امان الله. كان معكم اخوكم ما ادري شو اسمه.